عارفه ايه اللي بيخلي عيالك ياكلوا ببعض؟ انا ولاء واصحابي بيقولوا لي يا قروبه. كملي الفيديو للاخر وما تنسيش تدوسي على كل الزراير اللي حواليا. هنا القاهرة إلى ربات البيوت. الغيره حاجه مش كويسه خالص، وان يبقى عندك ولاد بيغيروا من بعض اعرفي ان انت وابوهم السبب. التفريق في المعامله بين ولادك دي حاجه وحشه قوي. ما ينفعش تبقوا بتهتموا بواحد والتاني لا، لان بيتربى جوه الاخوات غيره وغل وحسد وحقد، مش هتعرفوا تعالجوها لما يكبروا. الولاد لما بتكبر بتبقى عارفه وفاهمه وشايفه انك مش بتعامله كويس او بتفضل الابن التاني عليه، بتخرجوا مع حد وتسيبوا التاني، بتقولوا اسرار لحد وبتسيبوا التاني، فبيبدا يحط نفسه في مقارنه مع اخوه ويبدا يكرهه بسبب عمايلكوا دي. يا جماعه بلاش تفرقه واعدلوا بين ولادكم.